الاهلي يفوز على الهلال السوداني ويصعد لمباراة سان داونز. هنا بقى نقطة الكلام، خد بالك كولر النهارده خارج الخدمة. اقسم بالله كولر ده ما بيفهم بجنيه كورة، والله العظيم لو بيفهم بجنيه كورة لكان زمانه كسب 2-3 مستريح. النهارده 90 دقيقة هو بيخرف، 90 دقيقة بيعمل كل حاجة غلط. 5 دقايق بس عمل اللي احنا قلنا عليه، جاب جول. هوب امام عاشور نزل نص الملعب، رجع كل واحد في مكانه، لعب طاهر محمد طاهر وينج يمين، لعب بن شرقي وينج شمال، هوب كرة واحدة طق جول. الهدف الاول للنادي الاهلي، خلاص المباراة خلصت. انت بقى بتخرف ليه؟ ليه مصمم بقى انك ترجع جراديشار يلعب نص ملعب وتلعب امام شويه وينج شويه تلعبه مهاجم؟ ليه؟ انت ليه مصمم ترمي امام عاشور قدام؟ ليه عايز تفقد 50% من قوتك في نص الملعب في ان انت ترمي امام عاشور قدام وترجع جراديشار ورا؟ انا راجل عندي لعيب نص ملعب قوي جدا، وعندي مهاجم قوي جدا او وينج قوي جدا. ايه اللي يخليني اعمل السويتش ده الا مره في المباراه، مرتين في المباراه؟ لكن انا ما اعملش السويتش ده طول المباراه. ويا ريتها عملت نتيجه، يا ريت. انت جربتها في ماتش واثنين وثلاثه وعشرة وما جابتش اي نتيجه. طب انت ليه ما تحط كل واحد واظبط الملعب؟ اظبط الملعب هتستريح. النهارده طاهر محمد طاهر، طب ليه مش حسين الشحات؟ بس عادي اهو وينج يعني ده وينج وده وينج، مفيش اي مشكله. لكن ليه بتخرب في الملعب؟ ليه بتعمل حاجات غريبه في الملعب؟ ليه بتخترع في الملعب؟ كولر النهارده اقسم بالله ما بيفهم كوره. وعايز اقول حاجه للاداره، بعد الصفقات الجامده اللي الاهلي عملها دي، لو الاهلي فضل سايب كولر يبقى حرام عليه، لان هو بيظلم الجماهير وبيظلم اللعيبه. اللعيبه دي مش عارفه تطلع امكانياتها بسبب كولر، لان كولر ما عندوش افكار، كولر ما عندوش اي جديد. كولر كل اللي بيعمل، والمصحف اللي هو بيعمله كله احنا قاريينه من 10 سنين. انا بقى هوريك بالفيديوهات، هوريك اللي انا قلته لك كله حصل بالنص. هوريك بالفيديو ان احنا قلنا لك كولر لو عمل 1 2 3 4 هيكسب الماتش مستريح. هوريك دلوقتي بالفيديو عشان ما تقولش ان احنا بنهري وخلاص. اتفرج وارجع لي. ثالث حاجه بقى هي الضغط العالي. الضغط العالي بالنسبه للنادي الاهلي ما يكونش من قدام، لا الضغط العالي يكون ميديم بلوك، يضغط من نص ملعبه، يحاول بقدر الامكان ان الهلال ما يوصلش لمنطقه الخطوره عند النادي الاهلي، لان الهلال بيعرف يستغل دي كويس جدا. ولازم الضغط ما يكونش فردي، لا الضغط يكون كمجموعه، ضغط يكون من قدام قوي، ما استناهمش حد ورا خالص، ضغط يكون كويس جدا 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 كمجموعه كتيم كفريق كامل، ما ينفعش اضغط واحد بس. الحاجه الرابعه بقى وهي التعامل مع مرتدات الهلال السوداني. خد بالك اقوى سلاح عند الهلال السوداني هو المرتدات، لان المرتدات بيلعبوها كويس جدا جدا وعندهم سرعات على اعلى مستوى. هنا كولر لازم يفكر ازاي يتعامل مع المرتدات دي، لان المرتدات دي هتكون خطيره جدا جدا جدا. ولو الهلال السوداني جاب جون في الاهلي المباراه هتتعرب 180 درجه. النقطه الخامسه بقى ودي نقطه مهمه جدا، كوارث كولر في التشكيل. كولر لازم يفهم حاجه، ان جراديشار لا يمكن هيبقى 10، جراديشار ممكن يبقى 9 ونص، جراديشار ممكن يلعب 10 ولو طفرات بسيطه كده. لكن ان جراديشار ينزل يلعب 8 او 10 ويخلي امام عاشور يلعب قدام، دي فكره غبيه جدا وشفناها في الهلال الماتش اللي فات، كانت فكره سيئه جدا. جراديشار ما بيقدرش يعمل ده، وحتى لو بيعمل ده كويس امام عاشور بيعمله احسن منه 180 درجه. امام عاشور ينزل 10 او 8 وجراديشار يلعب وينج او مهاجم زي ما هو. ما تحاولش تفتي، لانك حاولت تعملها الماتش اللي فات وفي النهايه جراديشار ما عملش اي حاجه. نمره 6 بقى ودي اتكلمنا فيها في كل مباريات الاهلي تقريبا، الاستحواذ الممل. الاهلي ما ينفعش يستحوذ ويفضل يودي الكره من اليمين للشمال ومن الشمال لليمين، وفي الاخر تيجي تبص على المباراه ما بتلاقيش هجمات اصلا، بتلاقي الدنيا ضايعه، بتلاقي الدنيا بايظه. الاستحواذ الممل ده احد اسباب ان الاهلي يبقى شكله وحش جدا. الاهلي لازم يلعب كره لقدام، يلعب كره سريعه. كلنا شفنا في مباراه الهلال هنا الاهلي لما لعب كوره واحده سريعه لقدام جاب بيها الهدف الاول. كره اتنقلت محمد هاني هوب لجراديشار، جراديشار راح لبن شرقي، بن شرقي راح حاططها لمحمد هاني، محمد هاني راح حاططها لجراديشار، راح بعد كده راجع مستلم محمد هاني وحاططها لبن شرقي، بن شرقي بالعرض محمد هاني على 18 هوب جول. ده اللي لازم يحصل، الكره لازم تبقى سريعه. لكن فكره ان انا من اليمين للشمال ومن الشمال لليمين انا بعمل حاجتين سيئين جدا، بسلم المهاجمين بتوع المدافعين وبخلي الفريق يتنظم كويس جدا ويقف كويس جدا، وبالتالي اختراقه يبقى صعب جدا. عرفت بقى ان كل اللي احنا بنقوله صح؟ كل اللي احنا بنتكلم فيه هنا كوره وبس. كولر ما بيفهمش، كولر خلص كوره، كولر شطب، كولر بتحس ان هو بيدير المباراه. اديله انا يا عم الاهلي ولا دوركم ده 10 على 10، ده انا عندي لعيبه على اعلى مستوى. ايه اللي انت بتعمله ده؟ مفيش اي حاجه بتعملها يا كولر، حاجات غريبه بجد. احنا كجماهير مظلومين. حرام الاهلي يخش بالتيم ده ولسه اللعيبه اللي جايه وكل الكلام ده ويخش بكولر، يخش كاس العالم بكولر. حرام، مش هيقدم اي حاجه. كولر مش، انت بتنفخ في قربه مقطوعه، ولا هيقدم بجنيه كوره. خلاص هو خلص، افكاره خلصت، حاجات غريبه بيعملها. وانت الله اعلم ما تضمنوش لما زيزو وتريزيجيه وحمدي فتحي وبن شرقي وكل دول يبقوا موجودين، ممكن يغضب على 2 3 وتلاقي 2 3 بقوا بره التشكيل، زيهم زي ديانج قبل كده وزي كهربا وزي احمد عبد القادر. كولر مدير فني خلص كوره، كولر مدير فني حاليا ما ينفعش للاهلي. مش معنى ذلك ان احنا بنقول ان هو وحش، لا هو حاليا خلاص خلص كل اللي عنده، ما ينفعش للنادي الاهلي. كلمتين بقى مهمين لجمهور نادي الزمالك بعد انتقال احمد سيد زيزو للنادي الاهلي. واحنا قلنا الكلام ده من شهر ونص والناس قعدت تشتمنا وتضحك علينا، ودلوقتي كلامنا بيتاكد 180 درجه. ولو مش مصدق راجع الصفحه عندنا من شهر ونص هتلاقينا قايلين ان زيزو مضى للاهلي. بص بقى، انت كجمهور نادي الزمالك زعلان ليه دلوقتي ان زيزو مضى للاهلي وان انت بقيت نادي كومبارس؟ على فكره احنا قلنا لك كده من زمان، من اول ما بيراميدز جه وبدا ياخد لعيبه وبدا يعمل وبدا يرمي فلوس، قعدنا نقول يا جدعان خلي بالكم يا جمهور الزمالك، خلي بالكم
بيراميدز مش هياخد مكان الاهلي، بيراميدز هياخد مكان الزمالك. وانتوا قلتوا ايه ساعتها؟ احنا موافقين، احنا عايزين بيراميدز ياخد مكان الزمالك كنوع من انواع المكايده، صح؟ ده اللي حصل. زعلان انت ليه دلوقتي؟ انت اللي عملت كده في نفسك، انت اللي طالع تعمل شو كبير جدا لتصريح احمد حسام ميدو ان قال لك عندنا شيكات مفتوحه نقدر ناخد اي لعيب من الاهلي. طب بأنهي اماره؟ انت بتطبل على ايه؟ انت اللي بتنجم الناس دي على ايه؟ ميدو ده اللي كان بيجي يقول لك لا انا لو ماسك في اداره الزمالك مش هدعي المظلوميه، مش هدعي الحكام، مش هقول اصل مش عارف ايه، لا انا بص في ورقتي واعمل. النهارده لما مسك لقى ان هو لو حتى فكر انه يعمل الكلام ده، جمهور الزمالك ما بيحبش الكلام ده، جمهور الزمالك بيحب التصريحات والكلام، لكن على ارض الواقع مفيش الكلام ده. انت اللي فرحت بعبد الله السعيد في الوقت اللي انت سايب شيكابالا راجل بياخد 30 مليون جنيه وما بيلعبش ولا ماتش. طب انت ساكت ليه؟ في نفس الوقت ده برضو انت اللي من 10 سنين ولا من 7 سنين ولا من 6 سنين قلت لحازم امام وهو بيلعب لمجرد ان مستواه تراجع بطل، وقعدت تشتمه في المدرجات وتقول له كفايه عليك وكفايه وكفايه وكفايه. طب انت ساكت على الكلام ده ليه؟ انت اللي بتنجم اللقطه، انت اللي بتعمل كل الكلام ده، انت اللي سايب لعيبه ما لهمش اي لازمه لمجرد ان انت تكيد في نادي الاهلي. في النهايه انت ما بتبصش في ورقتك، انت اللي سبت زيزو لحد دلوقتي ما جددش في الزمالك، انت اللي طلعت زيزو ببلاش بدل ما تبص للاداره وتقول لهم انت عندكم اخفاق يمشيكوا كلكم. لعيب كان جايب لك فوق ال 150 200 300 مليون جنيه، انت مشيته ببلاش من غير ما تاخد جنيه. مين كلم الاداره دلوقتي؟ مين قال الاداره غلط؟ مين قال ما ينفعش؟ مين قال كل حد بيتكلم دلوقتي؟ لا، انت بتبص للفرقعه، بتبص للتعليق، بتبص لواحد بيقول تصريح، بتبص لكلام غريب. انت اللي سبت بيراميدز ياخد منك الشناوي وياخد منك علي جبر وياخد منك احمد توفيق وياخد منك لعيبه كتير ويوسف اوباما، وقبلهم خد وعمر جابر وناس كتير، وانت اللي قلت انا موافق انا راضي. انت اللي وقفت مع بيراميدز في مشكله كبيره جدا بتاعه الحكام، وانت اللي طلعت قلت اصل الانسحاب الاهلي في الوقت اللي الاهلي كان اثبت لك ان هو عايز عداله تحكيميه، في الوقت اللي الاهلي اللي كان لازم تبقى موقفك صريح وتقف مع النادي الاهلي. لا، انت بتبص للشو ما بتبصش للفريق، وفي النهايه زعلان لانك بقيت كومبارس. انت اللي راضي بده، انت اللي عملت ده، انت اللي سبت نفسك، انت اللي احنا طلعنا من 4-5 شهور قعدنا نقول يا جدعان نادي الزمالك مش كفايه عليكم كونفدراليه، نادي الاهلي بعد مشاركه كاس العالم للانديه ومشاركه الانتر كونتيننتال هيبقى معاه فلوس هتفرقوا عن اي نادي في افريقيا بسنين ضوئيه. انت كنت فين من كل الكلام ده؟ انت النهارده اللي بيراميدز بيلعب مكانك وصعد اهو هيلعب ربع نهائي. هو بيراميدز ده بيلعب مكان مين؟ الاهلي هل مكانته اتغيرت؟ ما اتغيرتش. الاهلي بيلعب في افريقيا، بيلعب كاس عالم، بيلعب كل حاجه، مفيش حاجه اتغيرت. انت اللي نزلت، انت اللي احنا قلنا من زمان، قلنا لك خلي بالك لان انت في يوم من الايام هتبقى زيك زي الاسماعيلي، هتبقى مورد للاعبين مش اكتر. احنا اللي قلنا الكلام ده واحنا اللي كنا بنوجهك للحته دي، وانت ساعتها كنت راضي وقعدت تقول لا، والجماهير كانت بتطلع تقول احنا راضيين. المهم بيراميدز، انت اللي تضامنت مع بيراميدز، انت اللي خليت ياخد مكانك، انت اللي رضيت بكم مليون في سبيل انك تسيب مكانتك الافريقيه، في سبيل انك تسيب مكانتك العربيه، في سبيل انك تسيب مكانتك بالانديه مصر. انت اللي عملت كل الكلام ده. مين اللي عمل كل الكلام ده؟ انت وادارتك والتطبيل بتاعك اللي انت بتطبله الاداره، التطبيل اللي بتطبله اللعيبه، التطبيل اللي بتطبله التصريح، التطبيل اللي بتطبله لكل حاجه بتحصل غير واقعيه. انت اللي عملت كل الكلام ده. النهارده اي لاعب في نادي الزمالك يتمنى يجي الاهلي، استقرار، اداره، بطولات، كل حاجه. النهارده سمعنا الونش، والنهارده حسام عبد المجيد بياخد 1.5 مليون. النهارده الاهلي لو عرض على حسام عبد المجيد ده 10 مليون هيجي النادي الاهلي. مين اللي عمل كل الكلام ده؟ طب ما تبص في ورقتك وبص للعيبه المهمين بتوعك وجدد. هو مين اللي جاب امام عاشور الاهلي؟ تقدر تقول لي مين؟ انت اللي جبت امام عاشور الاهلي. طب مين اللي جاب بن شرقي الاهلي؟ مين اللي جاب؟ انت برضو بالظبط اللي جبت بن شرقي الاهلي. طب مين اللي جاب زيزو الاهلي؟ برضو تقدر ترد؟ انت اللي عملت كده. هل الاهلي كان يقدر ياخد يعني امام عاشور ده لما كان جه الزمالك والزمالك كان مضى معاه، هل الاهلي كان يقدر ياخده؟ ما كانش هيقدر ياخده. بن شرقي لما كان فري وتقدر تاخده ب 800,000 دولار وما رضيتش تاخده ورحت جبت مشلاك ب1 مليون دولار. مين اللي عمل كده؟ الاهلي ولا انت؟ انت. زيزو ده مين اللي قال لك ما تبيعوش؟ وكل على فكره الاهلاويه قبل الزملكاويه طلعوا قالوا يا جدعان بيعوا زيزو واستفادوا بال 350 400 مليون جنيه، حل كل مشاكلك. قعدتوا له ايه؟ لا ده احسن لعيب في مصر. في النهايه زيزو فين دلوقتي؟ في النادي الاهلي، وطلع منك ما خدتش جنيه منه. انت متخيل؟ احسن لاعب في الزمالك اخر 3 4 5 سنين طلع من عندك ما خدتش منه جنيه. انت متخيل؟ هو دي اداره نادي الزمالك؟ هو ده اللي انت عايزه كنادي الزمالك؟ هو ده اللي انت موافق بيه؟ انت اللي عملت كده، انت كجمهور انت اللي قبلت ده. وخد بالك لو انت ما فكرتش صح وفكرت انك تبص في ورقتك
وتغير المسار وتبدا تبص انك تعمل موارد وتبدا تبص ان يبقى معاك فلوس تبدا تحافظ على لعيبتك، صدقني في يوم من الايام هتلاقي نفسك زيك زي الاسماعيلي دلوقتي بتنافس على الهبوط. على فكره الاسماعيلي كان زيك كده برضو، كان بيعمل نفس الادعاءات دي، وصل الاهلي بيفضل لعيبه، وصل الاهلي مش عارف بيعمل ايه، في الوقت اللي الاسماعيلي فيه كان عايش على الفلوس اللي بياخدها من النادي الاهلي بتاعت اللعيبه بتاعته. هل ده صح؟ صح. انت راجل بتطلع لعيبه وبتستثمر، هل بقى انت خدت الفلوس دي عملت بيها ايه؟ لا انت كنت بتدعي المظلوميه. طب دلوقتي الاهلي ما بياخدش منك لعيبه، انت بقيت فين دلوقتي؟ موقف لك قيد، بتصارع على الهبوط، مفيش كره في الاسماعيليه، مفيش نادي اصلا، ما بقاش في نادي انت الاسماعيلي دلوقتي ما بقتش تسمع عنه حاجه، ما بقتش تعرف عنه حاجه، خلاص بقى نادي زي اي نادي، مفيش فرق. الزمالك دلوقتي ماشي على نفس الخطه، بيدعي المظلوميه، ما بيبصش في ورقته، ما بيحاولش يجتهد في ان هو يطلع احسن، لا هو دايما بيبص على بوم فرقعه، تعليق فرقعه، تصريح فرقعه، مش عارف ايه فرقعه، لكن في النهايه كله صفر. خدوا بالكم عشان بيراميدز وصل دلوقتي، واي نادي تاني ممكن يبقى معاه فلوس ممكن ياخد مكانك في الثالث وينزلك انت للرابع، وهتفضل ماشيه كده لحد ما تلاقي نفسك في الاخر بتصارع على الهبوط. جمهور الزمالك انسى خلاص زيزو خلاص بقى رسميا في الاهلي، اقفل الورقه دي وبص على فريقك وحاول مع الاداره انك تصححوا المسار، والا الزمالك هيضيع. احنا كاهلاويه ما نحبش نشوف الزمالك ضايع. سلام.